بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والكهف والمرض والعلم، اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم، اسمه مقدس معتر مطهر منور في البيت والحرم، شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى قهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مكانه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده، سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين عريس الغريبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين، شمس العارفين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين، سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وصلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين، جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين، يا سيدي يا جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله، نور من نور الله نور من نور الله، يا أيها المشتاقون بنور جماله سلوا عليه وآله وسلموا تسليما كثيرا كثيرا.